اهلا بحضراتكم في قناة تيبس فور لايف. النهاردة الفيديو ده علشان يوضح استفسارات جات لنا بخصوص تطبيق باوربوينت على الهاتف. اول استفسار ان هو ازاي اعمل شرايح تشتغل اوتوماتيك لوحدها عند تشغيل العرض، ازاي اضيف صوت ويكون ممتد على كل الشرايح وبرضو يشتغل اوتوماتيك من غير ما اضغط عليه، من غير ما ادوس كليك. طيب احنا بحثنا في الموضوع ده وفي التطبيق لقينا الميزات مش موجودة، بس اتأكدنا اكتر من موقع دعم مايكروسوفت للهواتف ولقينا انه مكتوب كده بالنص ان الميزات دي غير مدعمة لحد دلوقتي في الهواتف المحمولة. و هنرفق لحضراتكم في صندوق الوصف الرابط بتاع موقع دعم مايكروسوفت علشان حضراتكم تشوفوه بنفسكم. طيب دلوقتي التطبيق اللي عندي على التليفون انا هستخدمه ازاي، هستفيد منه ازاي؟ التليفون دلوقتي المتاح فيه هو ان انا ادرج شرايح زي ما انا عايز، اي عدد من الشرايح. هضيف عليها النص، هجهزها، هعمل لها القوالب بالمناسبة بتاعتها، اختار تصميم القوالب، اختار القالب اللي يناسبني من مجموعة اشكال مختلفة. هبدأ اضيف نص، اضيف صوت من قائمة، كل ده من قائمة ادراج طبعا. هضيف من هنا من قائمة ادراج، اضيف اي حاجة انا عايزها، صور، مقاطع فيديو، صوت، اشكال، مربع، نص. في كل شريحة اصممها بالشكل اللي يعجبني، اهي اشكال، جدول مثلا، صورة. طيب بعد ما هصمم الشرايح هعمل ايه؟ في برضو عندي التنسيق زيادة اللي هو مثلا الانتقالات دي هي الاوبشن اللي يعتبر ينقصه بعض الميزات الموجودة على الكمبيوتر او اللابتوب، اللي هي بتحدد لي التوقيت بتاع انتقال الشرائح، مدة عرض الشرائح، النوع الانتقال اذا كان يدوي ولا اوتوماتيك. ده للأسف غير متوفر في التطبيق اللي على التليفون، لكن هو كل المتاح هنا تأثيرات الانتقالات بس. ايه شكل الانتقال بيبقى عامل ازاي، بختار اللي انا عاوزه. خيارات التأثير من اليمين، من الأسفل، من اليسار، من الأعلى، والتطبيق سواء على شريحة واحدة ولا تطبيق على الكل، هو ده بس اللي أنا بختاره. طيب بعد ما خلصت إدراج الشرايح وجهزتها وظبطتها تمام، هاجي أشغل العرض. أنا دلوقتي فاتح عند آخر شريحة. طيب أنا عايز الشريحة الأولانية، المفروض ان انا كنت اقف عليها في الاول عشان ابدأ العرض منها. دي الشريحة رقم 1. النص عشان يظهر لازم امرر ناحية اليمين، والصوت عشان يشتغل لازم طبعا اضغط عليه برضو. طبعا مش هيبقى ممتد على الشرائح ولا حاجة، علشان اتنقل للشرائح التانية بضطر امرر ناحية اليمين بالشكل ده. دي الشريحة رقم 2، امرر ناحية اليمين. دي الشريحة رقم 3. كل حاجة بتظهر باليد مش اوتوماتيك. علشان ارجع للشريحة رقم 1 ممكن ارجع للخلف كده وامرر ناحية الشمال. طيب هو ده طريقة تشغيل العرض اللي هو تم انشاؤه على الهاتف. طيب انا اقدر استفيد من الموضوع ده بايه؟ في عندي فكرتين. الفكرة الاولى ان انا لو قدرت اوصل لديسكتوب او لابتوب واعمل عليه العرض زي ما انا عاوزه، وفي فيديو احنا كنا عاملينه قبل كده لادراك صوت على شرايح باوربوينت على الكمبيوتر، وفي عندنا كذا فيديو لشرح باوربوينت انا هرفقه برضو لحضراتكم في صندوق الوصف. لو قدرت اعمل العرض على الكمبيوتر وبعدين انقله للهاتف بحيث يكون معايا يطلع عليه مثلا حد في اجتماع، في مدرسة، في شغل، في اي مكان. الميزة هنا في التطبيق ان هو هيعرض لي العرض اللي انا عملته على الكمبيوتر او اللابتوب زي ما هو، مش هيغير فيه حاجة ومش هينقص منه حاجة، مش هيبقى فيه اي مشاكل، هيعرضهولي زي ما هو. طيب الفكرة التانية ان انا هعمل العرض على التليفون زي ما احنا عملناه دلوقتي،
بس هنزل من جوجل بلاي تطبيق تاني زي موبي ريكورد او كده، اللي هو بيسجل الشاشة وبيبقى فيه امكانية التعليق بالصوت. او ممكن برضه اشغل موسيقى اثناء عرض الشرايح، هو هيسجل لي الموسيقى برضه بتاعة التليفون. فده هيديني امكانية ان انا اسجل العرض اللي انا عملته بايدي على التليفون، وفي نفس الوقت معاه الصوت اللي انا عاوزه، سواء بصوتي او موسيقى شغالة على التليفون. فدول فكرتين حبيت اقدمهم لحضراتكم، ممكن يفيدوا في حل المشكلة بشكل مؤقت لغاية ما مايكروسوفت تضيف الميزات اللي ناقصة في التطبيق. وتحت امركم في اي استفسار، وشكرا على متابعتكم.